الشعريه الصينيه خيا. هذا الشعريه الصينيه. شي الحريفي راه هو اللي كيشارجي لك الفيلاس في القبص. الله يعطيه الصحه. معنا المعلم سي سعيد وغادي نسولو علاش كيدير هذا الشيء وعلاش كيوجد دابا هذا الشيء باش ان شاء الله غادي يبدا الخدمه. خي سي سعيد، هاد الطريقه هادي ضروري خصو يتحل الفيلاس، ما يبقاش مجموع. مع القبص باش يشدينا باش ملي كنديرو البروشونات اييه باش كنعلقو القبص اييه خاصو يكون محلول باش القبص ملي كتحط الفيلاس بحال هكا كدير البروشون كيتسمى هذا البروشون باش ملي كتغطس من القبص كيدخل مع القبص الداخل هو اللي كيسحب هو اللي كيقوي. هو اللي كيقوي. اما لو بقى هكا واخا شي فلوس ما يدخلش فيه. هادو كيتسماو لي بيلي ديال القبص، هما اللي كيشدوا القبص ما يطيحش. القبص ما يطيحش، هذا كيتسمى بروشونات. تبارك الله عليك، الله يعطيك الصحه. ما كلشي الله يبارك. وجبنا السيفونات ها هما، باش تعرفوا راه التكاليف ديال هادشي راه ما رخيش. غير هذا داير اكثر من 200 درهم والصرف. اينوكس اوريجينال، ها هو شي حاجه اكسترا. هذا كانيفو، وهنا ايضا لي سيفون حل. هاد ثلاثه البياسات والجلسه تقريبا 650 درهم. اللي كيسول على الاصلاح راه ما ساهلش، الاصلاح راه بالثمن اخوتي. هذا اينوكس شي حاجه اكسترا، هذا حتى هو اينوكس اكسترا. ها هما هذه والجلسه انا غنوريها لكم. ها هي طاي ستوندار ديال 60 هي اللي غادي نديرو ان شاء الله هنا. هادو كلهم تقريبا 650 درهم. اللي كيسول على اصلاح بسيط صغير غير هاد ثلاثه البياسات 650 درهم. والله الا كارثه، شي خيال هادشي، اثمنه خياليه. راه دوريجينا هو الدوريجين راه شي حاجه اللي ما تصديش وشي حاجه اللي مزيانه. اييه، ولكن اخويا راه الجوده ديما بدوبل الثمن. سير على الله. لا لا لا، بسم الله بسم الله. بسم الله على بركة الله. داير القرح شغال حاليا، تركب لي بلاطر جزء بجزء ان شاء الله، وغادي تخدم ان شاء الله مزيان. يولي بحال الرخامه من التحت، يتشارجا مزيان يخدم كيف ما كتشوفوا. دابا في الحقيقه ما غتعطيكمش فكره لانه مازال ما تحيدوش هاد الرواقل هادو. راه حديد هادو، راه ماشي خشب هادو. هادي تكون خشب، ولكن هاد الرواقل اللي الفوق ها هما بعد من غادي تحيدو عاد تبان الخدمه ويبانوا لي سبوت ويبانوا جوان كرو، كلشي غادي يبان ان شاء الله وبحول الله. تضيق على راسك في الوسط ياك. غادي وكتجر عندك حتى تجي للوسط. لا دابا اللي بقات ما يدار داك الباكيت ديال الالومنيوم. اييه بلاصتو دابا هذيك السودات هو عاد نعاود فين نخدم. دابا غنحيد هادشي اللي في يدي دابا ونبدا نركب داك الالومنيوم. هذه بلاصتو هي اللي خلي داك الماء ولا نضرب كبير. قول لي اخويا سعيد، دابا كنشوف كي كيخدم بداك الشوفيات ولا كيتسموا هذيك ملي كتكون دار ما يكونش وردي. الا كان وردي ما خدامش داكشي ما خدامش. وملي كتكون الضاله تنخدموا به مخير احسن. كاع ما نحفروا هادشي، كاع ما نحفروا كنبيسيو هذاك الفيزور نخدموا فيه احسن. كنديروا هي القراقيات كنعلقوا فيه القبص كتكون اقتصاديه حتى في الخدمه صح. تتسهل الخدمه وكلشي بس انا ساكن الحفير وديك التمره ما كتكون. ولكن كيكون الوردي تضطر تقول الوردي ما عندك ما دير. واخا دير داك الشوفيت وردي ما تيكونش عملي، يقدر مع المده يقدر يهبط حيت تيكون القبص خايب باقي فازي يقدر يجروا عنده. ما كنضطروا نحفروا باش نديروا شي حاجه اللي والله ما يسر. الله يسخر. هار حيت انا باقي مازال غيتقبل هادشي هذا باقي. بلاتي دابا حنا غير شحال 90 يلا سير سير اخوك راه يدخل الحرفه. سير ضربت عليها. هو انت راه البروفيسيونال راه خصها تضرب عليها بلا ما تعبرها بلا ما نشد. علاش هو دابا ما عرفتش واش عندك ما عندكش حتى خويا في الوسط. سير فايته. وي ها 190
هادشي ناضي بسم الله على بركة الله. بدينا سيدي بالباركو، درنا له هاد الزليج. سي عبد الرحيم اش كيتسمى هاد الزليج هاد النوع هذا؟ هذا السامبل كيتسمى السامبل العادي. شحال العبار ديالو هذا؟ 30 هذا؟ هذا 50 على 25. هذا 50 على 25. ان شاء الله غادي تفينا وغادي يطلع يكمل باش تعطي واحد الرؤيه وغيتصبغ الفوق بحال تا حجرت. داير بحال تا حجرت الشكل ديالو ومازال غيتفينا بحول الله. اذا بدينا رسميا بالزليج، بديناه بالبالكو. النتيجة هي أمامكم. بعد ما حيدنا لي سيبور وحيدنا الدعامات، النتيجة أمامكم. من بعد إن شاء الله نقدروا نزيدو واحد المستطيل هنا بالصباغة باش يطلع الديكور زوين. ومن بعد تيتركبوا لي ليد، هما الغرار ديالهم، هذا من الغرار وما أدراك ما الغرار. ولي سبوت غادي يتركبوا 3 هنا و3 لهيه هي 6، و3 هنا هي 9، و3 لهيه هي 12. إذا 3 في 3 في 3 في 3 6 6 12. إذا مشاهدينا الكرام، اليوم 13 حيدنا السراير ديالنا من الصالة صافي تفينات، ولكن إذا ما بقى لنا دابا إلا يجي التريسيان باش يركب لي سبوت ديالو. غنديرو هنا 3 وهنا ان شاء الله 3 ولا 3 مجموع 12، وغنديرو شي وحده في الوسط بحول الله، شي بويله في الوسط ياك. ومن بعد يجي التريسيان ايضا يركب ليد بروفيل ديالو. هما عندنا 3، عندنا واحد في جوانكرو هنا في كاشي، وعندنا 2 وعندنا 3. غنديرو 3 ديال الالوان. اذا الصاله سالينا منها بحول الله. دابا غندوزو للمرح. المرح حاليا دابا المعلم هو دابا بدا فيه يركب السراير ديالو ان شاء الله، وبدا كيحل في لاص باش غيبدا يركب لي بلاك. الله يسخر والله يكمل بخير. تبارك الله لك اودي السي سعيد، الله يسخر لك اخويا، الله يعاونك. من بعد غنديروا واحد التقويصه هنا. دابا راه صيفط لينا المعلم واحد الشونتيوات، غادي نشوفوا الشكل المناسب باش نديروا واحد التقويصه هنايا. شفتوا السراير كي كيكون من التحت؟ هادي الخدمه ديال المعلميه الله هذا. شفتوا اخوتي؟ يلا اجي نشوفوا دابا الزليج فين وصل. اجي نخليو هذا الشيء. غادي نمشيو نبدا معكم من البالكون. اذا البالكون ها هو هنا الحيط سالغ. غندير واحد البلاكار هنا ماكينه الصابون ليه، والتزليج ديال الارض هما خدامين فيه حاليا 60 على 60. نخدمو شي حاجه مزيانه، كومباكتو شي حاجه مزيانه. مشاهدينا الكرام، الكوزينه جات في الطريق ما يمكنناش نبداو فيها. اجي نشوفوا دابا الدوش راهم بداو فيه حاليا، خدامين في الارضيه. الله يسخر، تبارك الله على المعلم ديالنا السي عبد الرحيم، الله يسخر لك اخي، الله يعاونك. تبارك الله هما بداو، بقات لهم تقريبا 1-2 سوايع غادي يساليو الارضيه ويدوزو عاوتاني للحيط. اذا هادشي اللي كاين، وهذا هو الجديد اللي كاين حاليا. اذا غنتسناو حتى تكرم ان شاء الله وبحول الله. تقريبا دابا راه تفينات. هنا غيكون البلاكار والكوزينه هما بداو فيها. هاد الجهه دابا اللي بداو فيها درنا فيها الزليج سامبل العادي، غتكون مكاشيه لان غتكون مغطيه بالبلاكارات. وهنا بلون دو طرافاي هنا فين غادي تكون الكالاكسي. الاغلبيه غيكون مكاشي، هادشي كلشي غادي يكون مكاشي بالعود. هنا البلاكارات غيكونوا مكاشين، اللاطي الفوق اللاطي لتحت والام تي اف الفوق ان شاء الله. داكشي غيكون بحول الله ناضي قاضي. اجي غفلنا هذا السي عبد الرحيم المعلم ديالنا، غفلنا بدا كيجلج الكوزينه، زرب علينا
اجي الطواليت حتى هي بدا فيها. نشوفوا الدوش. الدوش هو فينا داروا القراصات ان شاء الله نخليو من بعد غادي نطلعوا الفوق. غفالتيني اخي عبد الرحيم في الكوزينه، زربتي علينا اخي. وانا كنت حساب لي انا اخي باقا الكوزينه معطله. لا مع دابا تنديرو ارضيات ما خصناش نخدمو نعفسو عليه. بصح الله يعطيك الصحه. درنا ديك البالكو جينا للكوزينه عاوتاني هذا مزيان. درنا له الارض ديالو. هذا صافي راه تفينا، هذا صافي هذا صافي الارض ديالو نزيدو صافي تفينا مزيان. القراصات ديالو هذا وقتاش دابا تحيدوا القراصات؟ هذا غدا ان شاء الله. صافي غدا يتحيد. ان شاء الله. سي الله يسخر. دابا هذا الباب هذا غادي يجي. نشوفوا المعلم سعيد ماذا صنع لنا وماذا خلى لنا ديك البلايصه خاويه فين غنديروا التقويصه ان شاء الله. صافي مزيان سي بون. ودابا خدام في هذا المرحله حتى هو راه كبير. الكوزينه نضربوا فيها تقريبا هنا هاد لافاس كامله. هنا خلينا بلاصه بلون دو طرافاي فوق الكالاكسي، هنا الكالاكسي وهادي هادشي. اما هذا كله غيبقى مغطي، هادشي كلشي غيتغطى هنا بالعود لي بلاكار. هادشي كلشي غادي يكون مغطي بالبلاكارات. فقط اللي غتبقى باينه هي هاد الزد اللي جا لي في وسط الرخام. شوفوا الدوش دابا، الدوش وما أدراك ما الدوش. مزيان نضربو فيه أكثر من نص. بقات هاد لافاس هادي اللي بقات. زيد شويه.